أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أنت ربي، اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، خلقتني وأنا عبدك. اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك، وأنا على عهدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء بذنبي، وأبوء بذنبي، فاغفر لي، فاغفر لي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فاغفر لي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا